قندره. بارك الله فيك. والله لا احترف لا ضابط ولا ضباط. هو ما يحترف بس بالمهدي. بالمهدي ظهوره عن قريب. وسيد مقتدى. وسيد مقتدى على العين والراس. خاف ترى يذبحونه يقلبون عليه. ها بدرت عليها، شو بسرعة بدر عليها؟ شلون خانوا الحسين وضمايرهم، شو منك من السعودية. شلون خانوا الصدر وقتلوه؟ بعدين بعدين. وجعفر الطيار. هذا ملك، هذا معصوم من السماء والارض، معصوم هذا. زين وعلي بن ابي طالب. شافك هذا كلام معصوم، وشافك ابوي. ابوي هسه يظهر الله اعلم. زين هولاكو. شنو هولاكو؟ هذا يهودي؟ هولاكو زعيم المغول، هذا لعب بالعراقيين. ابويا. ها شو تقول لامريكا شنو هالشيء؟ هم ايراني كاهم، ايراني. زين هذا الولد كان بعثي وبالفدائيين، ها شوفه هذا هو السبب كل القتل والهاي. قتال الابطال. لا سلمى حرام، لا سلمى. خمسة شو سلمى؟ حرام انت مد. تسجل سلمى. اصل الرب مو لابن ادم. حزب الحسن بس هو حسن. شلون؟ اسمعني، هو شعب لابس مال الامريكان، هذا ماله. ها لا لا لا. العراقيين لابسين. خايبة انت مو توك تحكي على الامريكان، ايش ما قلت مصر؟ راح تمشي بالعراق راح. اذا انت عميل. لا عميل لا عميل حسن. شو سلم على هذا اللي لا هذا عميل لا قصدي اذا انت عميل. شلون انت عميل؟ لا مو عميل. لا عميل. وحق سيد الصدر مو عميل. مو شفناك تروح الامريكان؟ وحق محمد باقر ذاك اللي يبقى شنو؟ ذبحوا على القبلة يديرون. يا هو يا محمد باقر. السيد زين ليش ما زين سيد العالم؟ شنو عالم؟ زين حتى تخبل. على وين تخبل؟ زين حواجبك كيف؟ لا بس هذا وهاي. شو وهاي. شو وهاي. لا هاي ما تحكني.